السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن أول وأهم أسباب عدم اشتغال السيارة، وهي البطارية. فعند تدوير السيارة وملاحظة اختفاء إضاءة العدادات بشكل قوي عن المعتاد، أو صدور صوت ضعيف من المارش، صوت تكتكة، مع عدم اشتغال السيارة، فهذا يدل على وجود مشكلة في بطارية السيارة، إما أنها تالفة أو فارغة شحن. تعالوا نتكلم عن البطارية. البطارية هي مخزن للكهرباء، تستخدم عند إدارة السيارة بإمداد تيار كهرباء قوي إلى المارش لتدوير الموتور، وإمداد كهرباء للدينامو لبدء توليد كهرباء وشحن البطارية مرة أخرى، ومساعدة كنترول السيارة في القيام بوظائفه لتشغيل السيارة. أنواع البطاريات: يوجد نوعين من البطاريات: بطاريات جافة وبطاريات سائلة. البطاريات الجافة هي المنتشرة في جميع موديلات السيارات، وميزتها أنها لا تحتاج إلى صيانة. أما البطاريات السائلة فهي تحتاج إلى متابعة وصيانة دورية. العمر الافتراضي للبطارية: يختلف العمر الافتراضي للبطارية في السيارات المانيوال عن السيارات الأوتوماتيك. ففي السيارات المانيوال يكون العمر الافتراضي للبطارية في حدود من 3 سنوات أو أكثر، أما في السيارات الأوتوماتيك يكون العمر الافتراضي 1.5 سنة أو أكثر، وبعدها تتلف البطارية في أي وقت، حيث يكون عليها أحمال كهربائية كثيرة. أسباب تلف البطارية: 1. العمر الافتراضي لها انتهى. 2. ترك السيارة لفترة طويلة دون تشغيل أو عدم التحرك بها، مما يساعد في تفريغ البطارية وتقليل كفاءتها. 3. الشحن الزائد من الدينامو. 4. حدوث قصر بالدوائر الكهربائية بالسيارة. 5. تعرض البطارية لدرجة حرارة عالية. الصيانة الدورية للبطارية: معظم السيارات بها البطاريات الجافة التي لا تحتاج إلى صيانة، فقط يتم تنظيف أقطاب البطارية في حالة وجود أملاح عليها، ويفضل تربيط الأسلاك جيدا بأقطاب البطارية. قياس البطارية: لكي نعرف حالة البطارية يتم استخدام جهاز الآفوميتر لقياس شحن البطارية، حيث يكون جهد البطارية والسيارة مبطلة أعلى من 12 فولت، ويكون جهد البطارية أثناء تدوير السيارة أعلى من 11 فولت. فإذا نزل الجهد عن 11 فولت فمعنى ذلك انتهاء العمر الافتراضي للبطارية. علامات تدل على قرب انتهاء العمر الافتراضي للبطارية: 1. عند إضاءة لمبة البطارية في لوحة العدادات دليل على وجود خلل في دائرة شحن البطارية، ومن ضمن أسبابها تلف البطارية. 2. عند ملاحظة انخفاض في عزم السيارة، قد تكون البطارية أحد الأسباب. 3. عند وجود تأخر ملحوظ في تدوير السيارة وخصوصا في الصباح. 4. ملاحظة انخفاض إضاءة السيارة وعدم عمل الكاسيت بشكل طبيعي، وعند رفع زجاج السيارة تجد رجة في الموتور. 5. خروج رائحة كريهة من البطارية، أو وجود مواد سائلة أو أملاح مترسبة على جسم البطارية. كلها علامات تفيد بقرب انتهاء العمر الافتراضي للبطارية، ويجب الإسراع إلى تغيير البطارية لعدم التعرض لحالة عدم تشغيل السيارة. البعض يتساءل: كيف تلفت البطارية والإضاءة تعمل جيدا في السيارة؟ معنى تلف البطارية أنها غير قادرة على إمداد تيار كهربائي كبير للمارش المسؤول عن تدوير السيارة، ولكن الإضاءة وباقي الأحمال لا تستهلك تيار عالي. إذن ما العمل في حالة عدم تدوير السيارة بسبب البطارية؟
يختلف التصرف في السيارات المانيوال عن السيارات الأوتوماتيك. ففي السيارات المانيوال يتم جر السيارة بواسطة أفراد، ويقوم السائق بإعطاء الغيار الثاني وتدوير السيارة في الوقت المناسب، وتعرف بلفظ ارميلها، وتدور السيارة. فهو الهدف إلغاء حمل المرش من البطارية، ويتم الذهاب إلى مركز بيع البطاريات وتغيير. أما في السيارات الأوتوماتيك لا ينفع معها ما يتم في السيارات المانيوال، فلا بد من تدوير السيارة عن طريق المرش. وفي هذه الحالة يتم استخدام كابلات توصيل، بحيث أخذ وصلة من بطارية عربية سليمة إلى بطارية العربية العاطلة، وتشغيل السيارة والذهاب إلى مكان تغيير البطاريات في أقرب وقت. كيفية أخذ وصلة للبطارية من بطارية سيارة أخرى: يتم توصيل طرف البطارية الموجب للسيارة السليمة بالطرف الموجب للبطارية للسيارة العاطلة، ويتم توصيل طرف البطارية السالب للسيارة السليمة بجسم السيارة العاطلة، ويتم تدوير السيارة وفصل الكابلات. يجب مراعاة عدم الخطأ في توصيل الأسلاك، حيث عند توصيل طرف البطارية الموجب بطرف البطارية السالب يضر بكنترول السيارة ويضر بالسيارتين معا، كما أن لمس الطرف الموجب بالسالب لنفس السيارة يضر بالمنظومة الكهربائية للسيارة كلها. حالات البطارية: في حالة عدم اشتغال السيارة وتكون بسبب البطارية، يوجد حالتين للبطارية: أن تكون البطارية تالفة، وهذا ما تحدثنا عنه في هذا الفيديو. ثانيا، أن تكون البطارية فارغة شحن، ويكون بسبب وجود تسريب للكهرباء من البطارية. وإن شاء الله يتم شرح كيفية كشف تسريب الكهرباء من البطارية في فيديو منفصل. وفي النهاية أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو في أي استفسار اكتبوا في التعليقات. عجبك الفيديو برجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلك كل جديد، وعمل لايك.